يحدث في بطولتنا المسكينة، نقول المسكينة. شاهدوا هذه الصور، فريق غليزان لم يتمكن من التنقل من غليزان صبيحة اللقاء إلى بوفاريك. اللاعبين شاهدوا حتى لباس ماهوش لباس موحد، اللاعبين راهم امام البيس ما تنقلوش لانه ما كاش المازوت. قال لك ما كاش شكون يخلص المازوت تاع البيس وما كاش شكون يخلص وجبة الغداء. شيء غريب وغريب جدا ما يحدث في كره القدم الجزائرية، في وقت أن القسم الثاني قيل بانه تم بيع الحقوق لفيفا بلوس، وأن هذه فيفا بلوس راح يستفيدوا من اموال 40% منها يروحوا للاندية تاع القسم الثاني. او الفريق ما لقاش يا جماعة الخير، ما لقاش باش يخلص المازوت تاع التنقل صبيحة اللقاء، ما داروش mise au vert صبيحة اللقاء. les joueurs طلعوا في البيس ما كاش دراهم، قال لك ما كان لا فطور لا المازوت باش يروحوا، لا ال kiné لا ال médecin، ما كان حتى واحد. فريق اصبح نحينا برك la bande حمزة من فضلك حتى الصور تظهر جيدا. لاعبين ما لقاوش حتى الاموال للتنقل، كاين لاعبين يجوا في stop من ديارهم كاش transport.